السلام عليكم خاوتي، دوك راح نشوفو في هذا الفيديو كيف تكونيكتي باطل مع أوريدو. كما راكم تشوفوا تدخلوا l'application تاع فيسبوك، تلقاو ال mode تاع أوريدو gratuit اللي تقدروا تكونيكتيو منها باطل، option جديدة. دوكا نحوسو شو كما راكم تشوفوا هكا راني باطل، راني نشوف les statuts، نقدر ندير j'aime، تقدر دير j'aime، تقدر تكومونتي، mais كاين عافسة في ال mode هذي gratuit متقدرش تشوف تصاور. كيفاش هبط par exemple هاي تصويرة مكانش، قالي لازم لك تخلص باه تشوفها. هذا واش كاين في الفيديو، تلقاه من فوق la ligne اللي تعبص فيها تلقى mode gratuit، كليكي فيها وتولي تكونيكتي باطل، mais لازملكم l'application تاع الفيسبوك اللي راني كونيكتي بها، تلقاوها تحت في الشرح، تقدروا تيليشارجيوها من فما. هيا صحابة.